السلام عليكم اخوتي، تبارك الله عليكم. اليوم بغيت نهضر لكم واحد الموضوع يعني مهم بزاف، كيهم بزاف د المغاربة. يعني واحد المشكل كيوقع، واحد المشكل بزاف د الناس كيوقع لهم على صحاب الطاكسيات. يعني صحاب الطاكسيات، طاكسي صغيرة، يعني الطاكسيات داخل المدينة، ماشي طاكسي كبير، طاكسي صغيرة. المشكل هو انه علاش صحاب الطاكسيات ما كيهزوش 3 د البلايص؟ علاش ما كيهزوش 2 د البلايص؟ هذا هو اللي بغيت نفهم. علاش اصحاب الطاكسيات كتختاروا في الناس؟ اول حاجة هاد المشكل تعرضت له بزاف د المرات. انا كمواطن تعرضت لهاد المشكل مع اصحاب الطاكسيات، انا ماشي كنقول كاع اصحاب الطاكسيات يعني سائقي الطاكسي يعني كاملين خايبين او كاملين يعني كيديروا هاد الخدمة. كاينين ولاد الناس. انا تقريبا راه ديما كنمشي في الطاكسي، ما كنركبش في الطوبيس او الحافلات، يعني اغلبية كنركب في الطاكسيات. ولكن هاد المشكل كنتعرض له بعض المرات، يعني كنكون مع موالين الدار او كيكون معايا شي صديق او يعني واحد من العائلة، كنكونوا بينا 2 الناس او 3، كنلقى هاد المشكل. الطاكسي ما كيبغيش يوقف، الطاكسي كيكون خاوي ما كيبغيش يوقف. ولا مثلا كتلقى الطاكسي فيها بلاصة، انت كتقول له البلاصة الفلانية انك كتوقفو، كيدير كيقول لك انا ما ماشيش لذاك البلاصة، رغم ذلك كتلقاه هو ماشي في ذاك الاتجاه، يعني اتجاه واحد غادي يمشي، يعني كتلقى واحد الطريق باينة اتجاه واحد، او داك الشارع نفس يعني البلاصة اللي غتمشي لها انت طالع من ديك الشارع، ما عندوش شي شارع اخر غادي يمشي له. ونفس المشكل كيرفض انه يهز 2 الناس او 3 الناس. هاد المشكل لقيته مع اصحاب الطاكسيات بزاف، وتحاورت معاهم، يعني تحاورت معاهم بجدية، ووقع لي مواقف مع، وبالخصوص غادي نعاود لكم اخوتي مع وقف مع مول الطاكسي شنو حكيت له. قلت له خويا، حكيت له على l'affaire اللي وقع ليا مع مول الطاكسي، يعني بزاف صحاب الطاكسيات اللي وقع لي معاهم هاد المشكل انه ما كيبغيوش. ملي طلعت مع واحد مول الطاكسي، يعني واحد سائق الطاكسي، قلت له علاش دابا نتوما عندكم هاد القضية، هاد المشكل هادي، علاش ما كتهزوش يعني 3 د الناس وجوج د الناس؟ قال لي لا وكذا والمازوت غالي وكذا ويعني وكذا. الله يحسن العون، الله يكون في العون، الصراحة الله يكون في العون. يعني كاين الناس اللي كاريين الطاكسي او اللي خدامين، يعني فقط خدام في طاكسي ديال شي شخص اخر او كاري الطاكسي، يعني ما كنحكموش على الظروف الانسان، الله يكون في العون. ولكن الطاكسي يعني كاينين 3 د الناس يهزوا 3 د الناس، يعني ما يختاروش الناس او يهز بلاصة. او قلت له علاش دابا نتوما؟ قال لك لا وكذا المازوت كذا وغالي وهادي، ودابا هاد الوقت صعابت، يعني كلشي غالي وهادي وهادي. قال لك، قلت له اخويا دابا انت مسكين، انا راه مسكين، انت مع من خدام؟ خدام مع المسكين، يعني خدام مع مواطن بسيط، راه خصك تهز داك الانسان ولا يعطاك خصك تشدو. يعني ناقصه درهم ماشي مشكل، ناقصه 2 دراهم، الله يكون في العون. راه حتى داك المواطن اللي راكب في الطاكسي الله يكون في عونه، انت راك خدام مع. قال لي لا وحده وحنا كاينين مساكن وكذا وحنا اللي مساكن. قلت له انت ماشي مسكين، انت عندك طاكسي. وطلعت مع هاد الشخص اللي كيهضر، يعني الطاكسي ديالو. تخيل انت هاد الانسان داير الطاكسي ديالو ولا كريمة ديالو والطاكسي ديالو، كيقول لك انا مسكين. قلت له انا اللي مسكين، كون ما كنتش مسكين كون راه داير الطوموبيل ديالي كنتمشى فيها. انت ماشي مسكين، انت خدام مع يعني المساكن، يعني خدام مع المواطن البسيط، اما انا مواطن بسيط. الناس انت راك اصحاب الطاكسيات كاملين خدامين مع المواطن البسيط، ما يجيش شي واحد ويقول لي لا وكذا وهادي. راه اصحاب الطاكسيات خدامين مع المواطن البسيط، يعني هاد الناس الا ما احترموش المواطن البسيط وقدروه راه ما غاديش يخدموا. لو هاد الناس كاملين بحال مثلا انا عندي الامكانيات غادي ندير الطوموبيل ديالي، ما غاديش نركب في الطاكسي. يعني صحاب الطاكسيات راه خدامين مع المواطن البسيط. يعني نتمنى صحاب الطاكسيات يقدروا الظروف الانسان، يقدروا الظروف الانسان. ويبقاو ما يختاروش يعني في الناس. الله يرحم الوالدين، ما تبقاش، راه كل واحد والظروف. ربما داك الثلاثة اللي غتهز داك الثلاثة البلايص ربما يعطيوك اكثر من داك، يعني اكثر من داك الثمن انك باش كتهز بلاصة. راه كاين بعض الناس اللي كيتهلاو، ما تحكموش على الناس، ما تقولش لا دوك ثلاثة وكذا. انا وقعت لي ركبت في طاكسي، اقسم بالله خوتي الا ركبت في طاكسي قبل المقابلة ديال المغرب، يعني الماتش ديال المنتخب المغربي في كاس العالم في قطر، يعني كانت تقريبا مع داك الوقيته ديال 12، ركبت معاه تقريبا مع شي 11، خصني نطلع للقهوة يعني باش نتفرج ديال الماتش ديال المنتخب المغربي. السيد كاين، تخيل، اقسم بالله اخوتي الا شي جوج البنات وقفوه، يعني لابسين التونيات ديال المغرب، وقفوا داك الطاكسي وانا راكب، يعني طاكسي خاوي راكب انا معاه. قالوا له نفس البلاصة اللي انا ماشي فيها، قال لهم لا انا ما ماشيش لديك البلاصة، قال لهم سمحوا لي ما ماشيش لداك البلاصة. اقسم بالله خوتي الا درت وشفت فيه بحال هكا، بقيت كنشوف فيه كيفاش انت دايني داك البلاصة اللي قالوا لك البنات، علاش ما قال لي واه دابا بغينا يعني بلاصة بلاصة باش طالعين يعني نوفروا شوية وكذا. بقيت كنشوف فيه ما هضرتش معاه، قلت له اللي في رزقك غادي يجيلك، يعني ما ديرش الفرزيات وتبقى تختار في البلايص، لا نهز بلاصة بلاصة. تخيل ربما كركب داك جوج بنات، يعني ربما يتهلاو فيه يعني اكثر ما انه غادي يهز بلاصة بلاصة. هاد السيد ما قنعش بالقناعه، يعني ما قنعش بالرزق ديالو، مشى كيختار في الناس، كيلقى جوج البلايص، كيلقى ثلاثة، كيلقى بلاصة. واخا كان كيلقى بلاصة اقسم بالله اخوتي ما كان كيلقاها في طريقه. يعني انا طلعت وشديت مع الزكاية، لقى واحد جوج بلايص اللي ما ماشيينش في الاتجاه ديالي، قلت له اقسم بالله تتوصلني انا، ما كاينش تهز هادي تضرب بيا، انا ماشي يعني مزروب خصني نمشي. اقسم بالله اخوتي لا طلع خاوي. لان علاش؟ لان هو فيه الاقوال. هاد السيد كو كان يعني قانع بقناعة الله وهز داك الناس وما اختارش في الناس، ربي غادي يسهل. ماشي انك تدوز كتختار في الناس ويعني ما تهزش جوج البلايص وثلاثة. حشومه هادشي اللي كيوقع، والله اقسم بالله الا حشومه. لاحظت في صحاب الطاكسيات يعني تقريبا في المغرب كامل، يعني مع احتراماتي لبعض الناس اللي يعني كاينين الناس المزيانين، انا كنعرف بزاف ديال صحاب الطاكسيات اللي الناس مزيانين محترمين، كيهزوا ثلاثة يهزوا يعني، ولكن بعض الناس بعض الشيفورات ديال الطاكسي اقسم بالله الا الصراحة انا ما نكذبش عليكم اخوتي، une fois كنعقل عليه كنعقل له على نمره الطاكسي، مرة اخرى ما كنركبش معاه، كيدير معايا داك الفلاش ما كنركبش معاه. علاش؟ صافي واخا نكون بوحدي ما نركبش معاه، واخا كيقول لي يعني بزاف الفلاشات وقعوا لي مع صحاب الطاكسيات، ولكن ما كنبغيش نهضر في هذا الموضوع. ولكن اليوم لان هادشي كيتزاد وخصو يكون ليه الحد. ما يمكنش انك الطاكسي نتوما ثلاثة الناس ما يهزكمش، راه حشومه في القانونيا، قانونيا خصك تهزو، ماشي تختار في الناس، لا نهز بلاصة بلاصة وثلاثة الناس. واش هاد الناس غادي يتفرقوا هما ماشيين مجموع؟ واش السيد مثلا بوليداتو مع مرتو وولدو واش يتفرقوا باش تبقاو نتوما على خاطركم اصحاب الطاكسيات؟ كاين اللي كيجي في نص الليل، 12 الليل، الوحدة من السفر، ولا يجي يعني ماشي شي بلاصة يعني في الليل، واش يتفرقوا هو ومرتو باش تبقى؟ اقسم بالله بعض المرات اخوتي الا كنديروا واحد القضية انا والدراري اللي كيكونوا معايا، كنتفرقوا باش نشدوا الطاكسي، une fois كيوقف كنزربوا عليه كنركبوا بجوج ولا بثلاثة. علاش هادشي كامل؟ هما كيخدموا معنا القوالب وحنا كنخدموا معاهم القوالب في نفس الوقت. يعني هاد الناس يعني بغيت تكون معاهم مزيان خصك تخدم معاهم القوالب. راه بزاف الناس كيديروا هاد القضية، ماشي انا فقط. يعني بعض المرات كضطر انك نتوما بكم ثلاثة كتفرقوا وتوقفوا الطاكسي، une fois كيوقف كتزربوا عليه كتركب ثلاثة، صافي ما كيجبر ما يدير. بغى يقول شي حاجة كتقول له الكوميساريه، ما كيجبر ما يدير، يعني كيتسمى تقولب. علاش هادشي كامل؟ علاش ما توقفش لك ثلاثة في طريقك؟ وقف، عندك اجر كبير واللي في رزقك غادي يجيبو لك الله، ولكن ما ديرش هاد الخدمة. نتمنى يعني الشيفورات الطاكسيات يحترموا شي شوية ويقدروا المواطن، والله يهدي الجميع.